إذا أخي معتز الصغير غلط بحق أخوه الكبير أبو عصام، شو رح يساوي له؟ بخليه يستسمح منه ويبوس إيده لك أخي.